هلو ماي فريند. طالب السادس وهو مخلوق برمائي يتغذى بشكل أساسي على الملازم والبوارد اللي ياكلها من وزارة التربية. أخوان هذا الطير ما له حل، أو تنتظرون لحد ما أخوي يسافر وأسوي مندي. حساب الانستغرام بالديسكربشن، هناك أعلمكم شلون تطبخون مندي الكروان وفعاليات عنصرية ثانية. أي نكمل. قيمتك المجتمعية كإنسان تعتمد على رقمين، يعني إذا جبت 99.99 معناها أنت سوبر ذكي وبروفيسور، وإذا جبت 70 معناها ممكن تدخل إدارة واقتصاد والعياذ بالله، او تروح كلية اهلية حتى تحقق حلمك اللي هم ما راح يتحقق لان ماك تعيين. فانا ركزت على هاي المرحلة بالضبط لغاية في نفسي يعقوب. شلوني وانا قلتها هيك؟ يا اخي طالع سوبر مثقف. نكمل. المنهج يقول الرسام النمساوي: من يتجنب الطرق الوعرة يقصر في الغالب عن بلوغ الهدف. اوكي ما عليكم مرات ما ضربت. كمان مان، وزارة التربية مؤمنة بمبدأ ان اذا الطالب بعد عايش يزيدوا له فصل. يا اخي مدرس المادة عنده هواية غريبة، وطبعا لا ما اقصد انه يروح يدور على اللي يدخنون ورا الحمامات. يا اخي كل محاضرة يقول لك هذا الحدث مو مهم، وبالوزارة يطلع السؤال كله من الحدث. احم صدفة طبعا. المنهج العراقي مو كتاب عادي، المنهج العراقي عبارة عن تهديد مباشر لحقوق الإنسان. يعني منو كاتب هذا؟ يقول لك جد قيمة إكس. هو أنا ما ألاقي قيمتي، شلون ألقى قيمة إكس؟ مو مشكلة أصلا المحرم قريب، على مود نطبق مقولة أينشتاين. يقول أينشتاين: لا تحاول أن تكون رجلا يبحث عن النجاح، ولكن كن رجلا يبحث عن القيمة. كتاب الرياضيات مو كتاب عادي، هذا PDF ملعون. مدرس الرياضيات يدخل عليكم بكل ثقة يقول هاي بديهية علما الخوارزمي. طبعا بديهية. أنا ما أعرف ليش المنهج يتصرف وكأن خريج السادس الواحد راح يخترع جهاز تنفس للنملة أو يفتح الأندلس. والأحلى يقولوا لك هذا المنهج يطور التفكير. شنو التفكير؟ الطالب حافظ 600 تعريف مثل الببغاء، إذا تغيرت صيغة السؤال من عرف كذا إلى اذكر مفهوم كذا الطالب تصير به أزمة وجودية. يا أخي من يطلعوا الوزارة بالتلفزيون يقولون عن الطالب العراقي ذكي؟ إيه أكيد ذكي، لأن الطالب العراقي إذا يعيش بعد هذا المنهج يصير عنده مناعة نفسية ضد الحياة كلها. يا أخي أي طالب أجنبي لو يدرس فصلا من منهجنا راح يطلع لجوء إنساني الكوكب عطارد. يا ولد طبعا من لاحظ الببغاء ما حكى. يا أخي ما أعرف ايش صار، يمكن خاف من التهديد. أي نكمل. طالب السادس ما داخل يمتحن، داخل برنامج تعذيب واقع برعاية وزارة التربية. يا أخي بس سؤال واحد: ليش الامتحانات بأكثر شهر حرارة بالعالم؟ شنو الفكرة التربوية من أن الطالب يدخل شواية دجاج بشرية عملاقة وهو يحل الرياضيات؟ أخوان هذا الببغاء تخبط. لك أن تتخيل أنك تعيش بدولة يقطعون النت عن 45 مليون إنسان حتى يمنعون 6 طلاب من الغش. قمة المنطقية. المراقب مال السادس يا أخي مو مراقب، تحسه فاتح قضية FBI قيد التحقيق. أول ما يدخل القاعة يسوي نفسه يداهم عصابة. يا أخي أكو مراقبين عندهم فرط حركة يظل يفتر. هاي النوعية من المراقبين يوقف وراك بدون سبب، ولما يروح تستوعب أنك نسيت اسمك الثلاثي. يا أخي مجرد وجوده يحسسك عندك سوابق. طبعا كان ودي أفر الاستيار ونروح الموضوع ثاني، بس للأسف اليوتيوب ما يرضى. اليوتيوب تطبيق متطرف لازم تماشي يلا تعيش بيه، بس مو مشكلة هم راح نفر الاستيارن. فيب راح نحكي لكم عن أعظم اختراع عرفتها البشرية بعد المكيف، وأكبر فخ وقع به الإنسان بعد روابط شحن الشدات المجانية. لفة الفلافل هي ملكة الشارع، أطيب أكلة بالشارع، وعدوة الشيوعيين وعدوة القمصان البيضاء. طبعا أي واحد يخالفنا الرأي خليه يطلع برا. بيان مهم: هذه القناة تعمل بمبدأ الدكتاتورية الاستبدادية المحتكرة للرأي والسالبة لمبدأ الرأي الآخر. كل ما يطرح في هذه القناة هو حلو وماكو أحلى من عنده، وغير قابل للمغالطة والطعن قطعا. والكاتب هنا هو سقف الأفكار السامي، وهو يترفع عن أي رأي أو فكر مغالط. بالمناسبة أنا فانز متعصب للفة الفلافل، بس طبعا للأسف لكل شيء حلو وجانب سلبي. أحد جوانب لفة الفلافل السلبية لما تحط هواي صوص أو عنبق قوم تنزف، وهذا بحد ذاته مشكلة كبيرة. بس الحلول في غاية التعقيد، لازم تسلح لفة الفلافل مالتك، يعني تجيب صمونة ثانية تفتحها وتحط بها اللفة. المهم يلا شمر اشتراك حتى نوصل 1000 مشترك.